امسكي حبيبتي، كيفك؟ ليكي شو اليوم ارتاحي بالبيت وعدي، ما بدي اياك تروحي معي. لا لا ما في داعي. حصتك ايه رح احط لك اياها على جنب، ما بيروح عليكي شيء. خلصنا امسكي، ضيقتي لي خلقي، يلا ماشي يا روحي بحاكيكي، bye الله معك. هلا وقتك. جواهر، يا جواهر، يا بطيخة. خير مدام؟ خير، الله يجعلك بخير. حلقة ديور وين؟ مدام وأنا شو عرفني، أنا ما بقرب على أغراضك الشخصية أبداً. لا بدك تعرفي، لأنه إذا ما عرفتي وين بدي أجيب لك الشرطة. شرطة؟ الله يوفقك يا مدام، شو شرطة ما شرطة؟ صار لي عندك 4 سنين، شي مرة شفتي مني شي؟ يا جواهر ليكي ها طالع خلقي كثير منك، إذا ما لقيتي لي إياهم بدي أحبسك، عم تفهمي؟ لك يا مدام الله يوفقك. روحي ماشي. حبشو غليظة. هالشاب كامل مكمل، بس ما بعرف قلبي لازم. ها شفتوه؟ كان قلبي حاسسني نفس الشعور انا وياك تقبرني. لا بدكم تهدوا بالنا، ما انت بتعرفي لاخوك يعني بالنهار لازم ينقذ له مرتين ثلاثة على القليلة. عادي. يلا قايم افتح انا. عن جد؟ ما بعرف، مو مرتاحة. كيفك؟ هلا شو مرحبا. هلا يا هلا. شو الاخبار؟ ليش هالوردات الحلوين؟ تستاهل. شكرا كلك. wow. تفضلوا تفضل. كيف الشغل ان شاء الله تمام؟ الحمد لله بنشكر الله ماشي الحال. سيد قيس، معمل شو عندك؟ أنا الحقيقة عندي معمل صناعات ثقيلة. ثقيلة؟ شو بتحب تشرب سيد قيس؟ ما بتفرق، أي شيء على ذوقكم. تكرم عينك. يلا رح قوم ساعدك أختي. جواد جواد، شو يعني معمل مواد ثقيلة؟ شبك هلا بدي اشرح لك درس كيمياء؟ اشرح لي. أنسي جنان، تسمحي لي أسألك سؤال؟ ايه طبعا تفضل. كثير حقيقة فكرت فيه وما قدرت لاقي جواب. يعني لو ما كنتي مذيعة شو كنتي بتحبي تكوني؟ بتصدق ولا مرة فكرت بهيك موضوع؟ ما بعرف، ما خطر لي. كل وقت من أنا وصغيرة بحب الإعلام كثير، كنت أمسك فرشاية الشعر على أنه هي مايك وأقعد أحكي كل الوقت على المراية. هو الهوى بده جرأة، جرأة وإحساس بالمسؤولية. بالضبط تماما. لا بدكم تطولوا بالكم يعني، مو لهالدرجة على المسؤولية. دخيلك يعني هي شو قاعدة عم تعمل؟ قاعدة على هالكرسي وقاعدة مقضيتها حكي حكي حكي، يعني ما بتتعب بنوم. طبيعي تحكي هيك لأنك لا مجربتيه ولا بتعرفيه. عفوا مدام سارة، جنان قصدها تقول إنه الهوى مسؤولية مو لعبة. بالضبط تماما. ايه لا كمان يعني هلا شو بده يقول لك كان الدكتور هذا اللي بيدرس سنين وبيختص سنين وبيتعب على حاله لحتى يعرف يعالج المرضانين؟ الله يسامحكم. كل مهنة إلها مصاعبها. ايه والله. أصعب شيء المدابلة مع الزباين، وخاصة إذا في شيء بازار شقة و5 6 قاعدين هون و2 3 قاعدين هون، شغلة صعبة. مثل إقناعك لسارة بالضبط. سارة ما في منها. حبيبي. الله يخليكم لبعض. الله يسلمك، ميرسي عقبالك.